أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا حتى وقال لهم خزنتها ألم يأتكم رسل منكم يتلون عليكم آيات ربكم وينذرونكم لقاء يومكم هذا قالوا بلى ولكن حقت كلمة العذاب على الكافرين. قيل ادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فبئس مثوى المتكبرين. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى
وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. حتى فنعم أجر العاملين. فنعم أجر العاملين.
فنعم أجر العاملين فنعم أجر فنعم وقيل الحمد لله وقيل الحمد لله وقيل الحمد لله رب العالمين صدق الله